عليها. شوفوا المرسيدس هذيك crocodile اللي قلت لكم عليها ماشي دايرها. خوتي شوفوا هنايا هاد الطوموبيلات القدم، la voiture de collection، كي ما تلقاش فيها ال prix لازم تدخل داخل ت négocier معاه. معناتها الله يبارك، شوف كلشي original يا محاينك. كي نقول لكم انا الصنع الالماني ماشي انا اللي نقول، العالم كاع يقول. انا ننخلع في حاجة برك خوتي، تلقاه خوتي vélo ما عندوش ويظل خوتي يتفلسف في اليوتيوب وفي الاخر، يظل يتفلسف ومنا وانتوما ولا اخر وكيسموه. خطا واحد يقول لي الطوموبيل تاع الالمان عيانين. كيف عيانين؟ les présidents تاع العالم كاع يشرو، كاع عندهم طوموبيلات، يصنعوا كاع طوموبيلات، بصح les présidents تاع le monde كاع عندهم طوموبيل la présidentielle c'est مرسيدس. راكو فاهمين؟ الله يبارك. هذه المهم R4 هذه دنيا مدنيا.